شباب هذا الضباب على الباغر بطيء. شوف الباعر يابا بطيء. هذا عدل. هذا ما بيشي. هذا ما بيشي خطير. هذا ما بيشي. هذا عبد. ايه هذا ما بيشي. هذا نايم صايف. هذا مرت الحوي. هذا واحد جو الحوي. هذا ما بيشي. هذا ما بيشي. هذا شيء شو طلع؟ هذا مقطوم قطع. هذا هو بالحوي. ايوه هو بالحوي. خطير. لا حول الله. كارث هذا مو حادث. كلام الله يستر. والله كارثة. لا حول الله. شوف الباعر مقطوع قطيعي. قطيعي مقطوعة. انا نازل وقاعد اصور لكم الحوادث هذه اللي رايحين. هاي بوخ خطير. لا حول الله. هذا ما ابو شيء بعيد. هذا ما ابو شيء. سليله مكسور. هذا ذود. خطير. صايره كارثه هاي.